الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. من رأى أنه يشرب القهوة في الصباح علامة على الهمة العالية والنشاط في الحياة، والله أعلم. أما من رأى أنه يشرب القهوة في المساء علامة على الحزن والهم في الحياة، والله أعلم. شرب القهوة في الظهر علامة على الضغوطات بسبب عمل صاحب الرؤيا، والله أعلم. تحضير القهوة دليل على السعي بعمل فيه خيرا، والله أعلم. من رأى أنه يحضر القهوة العربية علامة على أنه إنسان كريم وجواد في الحياة. رؤية تحضير القهوة علامة على الشقاء والتعب في العمل، والله أعلم. رؤية تحضير القهوة بالحليب علامة أن صاحب الرؤيا يسعى بالإصلاح بين الناس. إذا رأيت أنك تحضر صينية القهوة يدل أنك تسعى في جميع شتات العائلة، والله أعلم. رؤية تحضير فناجين القهوة علامة على حسن تربية البنات، والله أعلم. من رأى أنه يحضر القهوة للضيوف دليل على العمل فيه إسعاد للآخرين، والله أعلم. عمل القهوة لشخص ميت علامة على إخراج الصدقات والاستغفار له، والله أعلم. تحميص القهوة دليل على التهيؤ لبداية أمر جديد في الحياة، والله أعلم. من رأى أنه يحمص حبات القهوة الخضراء يدل على سوء التخطيط والتدبر في العمل، والله أعلم. رؤية تحميص حبوب القهوة السوداء علامة على السعي والتنظيم في الحياة. رؤية حبات القهوة المحمصة علامة على ذهاب والتخلص من صعوبات وعراقيل في الحياة. تحميص حبات القهوة على نار هادئة علامة على حسن العمل، والله أعلم. تحميص حبات القهوة على نار قوية يدل أن الرأي مستعجل في أمره، والله أعلم. إذا رأيت أنك تحرق حبوب القهوة فهذا يدل على الفشل في الأعمال في الحياة. رؤية حبوب القهوة المحروقة علامة على خسارة عمل أو رزق، والله أعلم. سكب القهوة على الملابس علامة على بشرة خير. سكب القهوة على الأرض علامة على خسارة مال ورزقا. رؤية انسكاب القهوة أو فورانها على الغاز علامة أن صاحب الرؤيا لا يقدر الوقت ولا يجيد تدبر أموره في الحياة، والله أعلم. ومن رأى أنه يمسح القهوة بعد سكبها فهذا يدل على الندم على خسارة فعل ما، والله أعلم. رؤية صب القهوة علامة على استقبال الضيوف بمحبة، والله أعلم. إذا رأيت أنك تصب القهوة وتنسكب دليل على خسارة أشخاص عزيزين عليك في الحياة. من رأى أنه يسكب ويدلق القهوة على شخص فهذا يدل على نهاية شراكة، والله أعلم. رؤية سكب القهوة الساخنة عليك علامة على التعرض لأذى وشر، والله أعلم. من رأى أنه يطلب شرب القهوة من شخص فهذا يدل على الحاجة بالأنس به. رؤية طلب تحضير القهوة من شخص علامة على حاجته للعون والمساعدة في عمله. طلب تحميص القهوة من شخص علامة على أنه يتكئ على الآخرين. من رأى الميت يطلب منه القهوة يدل على حاجته للدعاء والعفو عنه. رؤية طلب القهوة لشخص ميت علامة على طلب العفو له من الناس، والله أعلم. من رأى شخصا معروف يطلب منه القهوة فهذا يدل على سماع لوم منه، والله أعلى وأعلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يرجع في صدقته كمثل الكلب يقيء ثم يعود في قيئه فيأكله، صحيح الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر، صحيح الإمام البخاري.